أيضا يقدم التهنئة للسيد الرئيس عبد الفتاح السيسي. مبروك لمصر وشعبها وقائدها. أهنئ الشعب المصري صاحب الملحمة التاريخية في الانتخابات، شعبنا العظيم الذي اصطفى خلف قائده ليعطي دروسا في الوطنية والدفاع عن مصرنا الغالية في لحظات استثنائية وأعلى نسبة تصويت في مصر. نزل المصريون ليقولوا كلمتهم في حب قائد مخلص لشعبه ووطنه، اصطفوا للدفاع عن الوطن ضد كل ما يحاك ضدنا، فسمع العالم صوتهم واحترم كلمتهم وقضى على جميع المخططات. اختار المصريون رئيسهم أمام العالم، هذا قائدنا ونحن معه صفا واحدا نحمي وطننا بأرواحنا. ألف مبروك للشعب المصري العظيم اختياره لقائده، وسنوات جديدة من البناء واستكمال الحلم. ألف مبروك لقائد مصر الرئيس عبد الفتاح السيسي، فترة جديدة وأنت معنا تحلم وتصنع وتبني وتكتب تاريخا جديدا لمصر الحديثة القوية، وتحقق حلم شعب عظيم منحك المسؤولية والثقة والحب ومنحته الإخلاص والمصداقية والعمل لبناء مستقبل جديد لأبنائه. نروح لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي.